الحسين كيك انت بس كيك بكريمه لو بدون كريمة؟ انا ما احب الكريم، احب الفراوله. الله اكبر. الفراوله. شلونكم يابا؟ شو اخباركم؟ شلونكم معاكم؟ فراوله، تحب فراوله. انت وين قاعد؟ انت بالانطاليا، الانيا، لا اسطنبول؟ بس باوع، هذا ما يذكرك بالعراق؟ بس باوع حسوني، هذا ما يذكرك بالعراق brother؟ والقرآن. العراق كلهم عندهم هيك، شو اسمه، كلهم عندهم هذا الزيبرا مدري والبطانيه، ها؟ Let's go. Let's go my friend. Let's go. Let's go. اقول لك لا تقول لي اكو عراقي ما عنده البطانيه. راويني الشباك مالك، راويني الشباك مالك. ها، شباك تريد تشوف؟ شوف. هسه صدق راح تتذكر العراق. الله، طلع لي هسه الشباك، اريد اشوف كل شيء يوماني. والله يا بن مشتاق لكم هواي يعني. شباك شباك. والقرآن. عراقي مو عراقي. تقول انت وين رايح؟ هسه انا هنا راح ارجع، بعد شو تريد؟ وغير يشوف الشباك. شوف الشباك. منظر مو طبيعي. هذا يذكرني بكربلاء. منظر على البحر. يذكرني بالناصرية. منظر على البحر direct. أموت قبل. على هيك شغلات، اموت على هيك شغلات يابا. شلونكم؟ والله وين؟ اقول لك. قول لي، ما اقول لاحد. شلونك يابا؟ والله I miss you very much. I miss you very much too حبيبي. والله يوم قعدت احكي لهم عن العرس، قلت لهم ايش قد ما احكي لكم ما راح تتصورون شلون عرس. ما يصدقون. نار. اطلعكم بس واحدة صورة من العرس، صورة. بس واحده، بس طلع لهم. بس بس واحدة. واحدة. بداعتي، طلع لهم بس واحدة بداعتي. بس ما يشوفوني بايس، هذا احمد. لا، انت طلعت لهم الصورة الغلط، انت هيك شيء. Baby calm down, calm down. What is yeah, putting my heart for lockdown. ايه، lockdown. لا شباب، يعني حسنين طب هنا ما يستاهل تكبيس حسنين، فشله ترى والله. والقرآن. حسنين طب وما عندنا تكبيس مع الاسف. والله ما عندنا صورة، ما عندنا صورة انا وياك لما. بس قولي لي منو بعد طبوا لكم؟ وين؟ اشوف صورة، انا ماكو صورة. زعلان؟ يلا ان شاء الله الله يرضي، شو اسوي له بعد؟ منو زعلان؟ شو ادري يا جماعة. هو. زعلان زعلان، انا طيزي طالع زعلان والله العظيم. حسين صورة الشقي بالحسين. Pogidas bela lol. Bro, vi måste spela alltså. Vad spelar du? LOL. På vilken Ja, men- support? Han är support. قول والله. Mr Anderson. How is it going? ولك jag menar Odyssey bror. والله. لوت اوسلو هاي، اقول لك. ها. انت هسه معطل. معطلة هي طبعا. Sommarlov، sommartiden، hej hej. الهم. راح تشتغل الهم. بالصيف ولا لا؟ كبسوا اذا تريدون انتم تشوفونا انا ورعد نلعب League of Legends، تشوفون هسه تكبسون. هم على اساس شلون League of Legends شنو؟ يعرفون يابا، يعرفون. حبيتك، انا حبيتك. League of Legends عندكم انتم بعربي ال H شلون يسموه بعربي؟ ما عندهم. راح يشوفون اثنين يضربون rage quit ens mamma، راح يشوفون اثنين راح يفقدون على ال jungle. الا نفتح. راح ينزل على ال jungle بالشلاليق. الا نفتح اللعبة. هذا اقول لك لازم تشيل الصورة من وراك لانه انت كلش مختفي مغوش. شيله شي حبيبي، راح اطلع انا هسه، باكر اشوفكم بالبث. انت باكر لازم تجي، ها؟ بساعة نقول. بالليل. بالليل كيف قلت؟ هم معطلين باكر. هم معطلين، احلى احلى. معطلين باكر، يعني live ليلولي. أوه. اقول لك انت قاعد على ال Discord لو وين؟ اي، على ال Discord يعني. دز ال Discord مالتك، سوي لي stream لا. يلا. شوي اطلب لك على ال Discord. يلا. الكبار ندور داش. يلا شباب. حسوني، شكرا جزيلا على ضيافتك الحلوة يا قلبي. بوس. يلا. my brother. يلا bye. حياتي انت. حسوني الورد ضد الحرارة والبرد.